فصعب اثباتها. اما المثلي الجنس الثالث سهل اثباته اذا وقف مثلا عند تفتيش او شيء. يعني هي متى بويا قصدك تروح اذا راحت وشاف بطاقتها المدنيه وقت التحقيق قالت له انا بنيه مو بويا؟ لا لا لا، اذا كان في مشكله وعلى اساسها حوله وكانت ياخذون بالشكل الظاهري شكل بويا تمشي على انها بويا. لكن انا قاعده اكلمك الحين القانون يقول مجرد ما في تفتيش بالشارع. خلينا ناخذ الاتصال. تفضلي. من هند عبد الله، نقول الو. الو السلام عليكم. هلا والله، هلا اختي هند، يا هلا مرحبا، شلونك حبيبتي؟ الله يسلمك، مشكورين على هالموضوع اليوم الحلو الراقي. الله يسلمك. واذا انا واحده من الامهات اقول جزاكم الله خير على شرح الموضوع وانكم تبينونه قانونيا بعد في البلد هو شنو يكون. الحين يعني يقول لك الحين هند في قانون، تقول لك الحين مريم حلو حلو انها بينت الاخت مريم جزاها الله خير، حلو انها بينت هذا القانون. على السريع حبيبتي، انا كوني ام اول ما ظهرت سالفه البويات خفت على بنتي ففهمتها شنو هم البويات، عرفتي؟ ايش قلتي لها؟ ايش قلتي لها؟ قلت لها شلون هم يتشبهون في الشباب، تخشن صوتها مثل ما قالت الاخت مريم الحين جزاها الله خير، تخشن صوتها، تشوفينها مخليه حواجبها ايش كبرهم، الشعر قاصته، حركات المسترجله، شمومهم بالمدارس يرفعونها كنا صبي يعني، عرفتي؟ ففهمتها هذه البنت اذا قربت منك او شفتي هذا الشكل من هالتصرف من البنت وقربت منك مثلا في اي حركه سوتها لك زين، على طول تقولين للاخصائيه ابي امي، على طول تقول لك سامحيني خلاص بعد ما اعيدها معك، لا راح تعيدها معك، ما عادتها معك عيدها مع غيرك. جزاك الله خير والله، يجب ان يكافح. طبعا هذه شغله. جزاك الله خير. هذا ثانيه صحيح. شغله ثانيه تربيه البنت من الصغر دينيا، ما فيها شيء. في بنات ليش ان الحين هم رافضين ان هم بنات احنا اولاد؟ لان في الاسره التخلف اللي في الاسر ان انت بنت، انت الولد غير، الولد مميز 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 وهي مدقوره وهي لها حقوق. صحيح. فتبين نفسها انها نعم صح. ما ادري اذا الاخت مريم الحين نتكلم بهالنقطه، الحين نتكلم بهالنقطه ونقطه وايد جوهريه تكلمتي فيها. في شغله مهمه حلوه، الحوار مع البنت المراهقه. لازم البنت والولد عشان حتى الولد لا يطلع لي متشبه. زين الحوار في سن المراهقه طبيعي تبديل الهرمونات، طبيعي عندهم ان الانعزاليه عن الاهل، فلازم اتقرب منهم، اعرف هم شنو افكارهم، ايش يبون. مشكوره يا اختي هند، ما قصرتي حبيبتي، ما عندي وقت، بالعكس والله كان اعطيك مساحه اكبر، سامحيني. لا اي والله عندي كثر ساره من الوقت، عندي 7 دقائق ويا ريت نستثمر هذا. مشكوره يا هند، يعطيك العافيه. مشكوره. هند سمعتي مريم كلامها في نقطة جوهرية اللي هي تكلمت عن حقوق البنت وهي صغيرة دائما. هي المدقورة. نعم. تكلمين لنا بالنقطة هذه. طبعا أنا حتى هي النقطة هذه حتى أثيرت في المقابلات اللي قبل شوي، وقلت لك هم ذكروا أكثر أسباب الظاهرة وكذلك هي تعتبر أسباب الظاهرة وطرق علاجها. احنا عندنا مثلا مسألة الوازع الديني يعتبر ضعيف عندنا، لازم ننمي عند البنت حب الذات، حب انها هي بنت، حب ان هي تحب نفسها وتحب تظهر انوثتها وتقدر انوثتها وتقدس انوثتها. يعني انه يعني من المسؤول المدرسة، المسؤول الاهل، المسؤول البيت. مثل ما قالت مسألة ان البنت الحوار اللي يفتح، الحوار مع لغة التواصل ما بين الام والبنت والاهل بصفة عامة. المسألة اللي هي قالتها ان مسألة ان البنت يدقرونها من صغرها، يقول لك هذا سبب حتى تفشي الظاهرة هذه بشكل كبير مثلا في المجتمع السعودي او في نتكلم عن القبائل عندنا احنا في الكويت. شنو سببها؟ ان البنت وايد كل شيء الصبي ياخذه بشكل كبير، اما البنت مدقوره. فاذا الولد قاعد ياخذ كل شيء انا ابي اكون ولد. فمن كثر ما توصل مرحله ان هي ممكن تكره الولد، تقول لا ابي اصير ولد، تكره بنات جنسها في سبيل انها تحقق مزايا. هي ما تكره بنات جنسها، هي تحب تكره نفسها، تكره نفسها وتكره الجنس اللي هي فيه ايضا. هي تكره نفسها لان هذا الجنس الضعيف المدقور اللي ما قاعد يحصل امتيازات، انا اتوجه الى الجنس الاخر اللي فيه امتيازات اكثر. هي لو كانت تكره جنسها كان ما لجأت بوجه الاخر وحاولت انها لازم تكون لها حبيبه. يعني حتى يقول لك يعني انت قاعد تكرهين ذاتك فقط للميول الجنسيه. لو تفكرين فيها البوية انا بس بسترجل وتكون عندي حبيبه، طيب في الوجه الاخر انت خسرتي دينك ودنيتك، خسرتي كل شيء. السمعه هي تحب الظهور يعني تحاول تلفت الانظار. انا قاعده عندي مريم.
قاسم نقول الو. الو هلا حبيبتي. هلا مريم. السلام عليكم. عليكم السلام. أول شيء أنا أبي أشكركم على هالموضوع الجريء جدا. صراحة إحنا محتاجين مسألة البويات موجودة وظاهرة وقاعدين يغطون عليها. نعم. وهالشيء قاعد يخليها تزيد. فصراحة برنامجكم موضوع جريء وإحنا محتاجين من هالبرامج، يعني لأن في أهل بناتهم بويات، في بعوايلهم بويات بس هم ما يدرون، والسبب الجهل بهالقضية. صحيح صح. أنا بس في نقطة صارت لي، إن في أحد المرات في مكان اشتغلت فيه فصادفتني إن مكان العمل كان في بوية. يعني حاولت إن أنا أرافقها على أساس ممكن أشدها، يعني أغير فيها أو شيء تفتحي معاها حوار. إيه يعني بشوف شنو ليش هي وصلت كذي، مع إنها كانت خوش بنت ووايد زينة، فيعني ممكن نغير فيها. فاللي عرفته أن البنت اللي صغيرة تعرضت للاغتصاب. تعرضت حق الاغتصاب هذا البوية. ايه، فأهل تجاهلها والعلاج النفسي لها خلاها هالشيء تنفر من الريايل وتتجه إلى هالاتجاه اللي هنا تصير بوية. نعم نعم. الشغلة الثانية إن الحين هي عندها استعداد تغير، بس شنو المشكلة تتغير يعني تقصدين تصير بنت، ترجع بنت. ممكن إنها ترجع، بس شنو المشكلة كانت؟ المشكلة كانت الجروب اللي هي معهم اللي حوالينها. صح. كل ما تبي ترجع مثل ما تقولين إن ما يساعدونها، لأن أساسا هم يبونها تصير بوية، هم مستفيدين من إنها بوية، إن قاعد تجيب لهم هدايا، مرافقتهم، تعطيهم اللي يبونه مثل ما قالت المحامية مريم. فيعني حاسة إن إذا صارت ردت راح تصير وحيدة. يعطيك العافية يا مريم، مشكورة ما قصرتي. عشان مساحة الوقت بنعطيها حق محاميتنا مريم ترد ونشوف. الله يسلمك، شكرا على هالمداخلة الجميلة يا مريم. أنا بقالي وقت قصير كلش، أبي أعرف هل البويات مظلومين نقدر نقول؟ طبعا شوفي، لو كانت نفس الحاله اللي قالتها الاخت الفاضله اللي هي مساله انها كانت طفله مغتصبه، فعلا مثل ما في يعني من احد اسباب انه يكون في جنس ثالث انه يكون مغتصب منذ الصغر مهتوك عرضه، بالنسبه للبنت انها تكون مغتصبه منذ الصغر وما تمت معالجتها من الناحيه النفسيه، فبالتالي ممكن هي انها تكره نفسها كانثى وتتحول الى ذكر. في هالحاله ممكن اقول لك هذه حاله نفسيه لابد ان احنا نحاول ان نعالجها. لكن اذا بنتكلم ان كل مثلي أو كل بوية ولا كل جنس ثالث عبارة عن شخص مريض نفسي، فبالتالي أنا راح أفتح له الباب على المصراعية على أساس أنه هو مريض نفسي. طيب مريض نفسي في علاج، ألجأ للعلاج. يعني قاعد تبدي معاهم مثلا من عمر 15 سنة وتمشي معاهم في بعضهم لنهاية حياتهم. يعني في بنات يمكن لمن توفوا وهم بويات خلاص خذوا نهج للحياة. نعم. يعني هل احنا مريم محتاجين الى مراكز صحية علنية للمثلية، للجنوس، للبويات؟ طبعا مركز يكون يتوجه له الاهالي، تقول والله انا الام او الابو، بنتي الام او الابو. نعم. وان كان مو ام وابو الله يخلي مثلا اذا كانوا الله يرحمهم في الاخ العاقل والاخت العاقله. نعم. فيتوجهون حق هالمركز ويقولون يتعاملون مع هالمواضيع هذه بسريه. طبعا حاليا محتاجين اكيد محتاجين. في الكويت في مراكز اجتماعيه وايد تغطي كل المشاكل الاسريه والنفسيه والاجتماعيه وبشكل سري. لكن انا من وجهه نظري المفروض نفس ما صار في حلقه عن الموضوع هذه، المفروض تكون مثلا في دعايات، مقتطفات إعلامية، بين دعايات دينية، مقتطفات إعلامية خاصة في الموضوع هذه. شنو نهاية البوية؟ شنو نهاية المثلي اللي هو الجنس الثالث؟ أنت لا تنسين في احنا يعني مو وجهتنا، أنا ما أتكلم أنا ما أتكلم عن فاطمة النهام، أنا أنقل وجهة نظر ثانية. فأول لا تنسين يمكن يقول لك أنت قاعد تطلعون لنا إعلانات ومقتطفات وفلاشات، الحين الديار الثانية شو يقولون إحنا عندنا بويات ما بويات؟ كل الدول حاليا فيها هذا الموضوع هذا. هذه ظاهرة. إذا كان هناك ظاهرة فبالتالي لابد أن احنا نواجهها، مو أن احنا نقول هي مو موجودة. نطمطم عليها. نطمطم عليها. وصلت مرحلة اغتصاب لبويات حق بنات في المدارس. وصلت مرحلة على عجالة قولي لي أنا كم عندي سارة المخرجة سارة؟ عندي دقيقتين قولي. يعني في مثل ما قلت لك انا في حالات اغتصاب، يعني في بنت ما اعطتها، ما رضت تعطي البنت البويه والله تنطرها تدش الحمام تغتصبها. في بنات يقولون احنا نخاف ندخل الحمام لان هذا مكانهم اللي يمارسون فيه الرذيله. يقول لك المدارس تحولت الى كانش داشه مول ولا كانش داشه عرس. علشان كذي تهجن حطوا التربيه الكاميرات. ممكن استاذه فاطمه البنات يعني قاموا يروحون المدرسه
حدت زينه عشان تحاول تلفت البويه، والبويه قامت تذابح مع البويه علشان تقدر تكسب قلب البنت. ها في المدرسه في المدارس متوسطه ولا ثانويه؟ طبعا بلشت بالمتوسطه، الحين كانت اول بس بالثانويه، الحين بلشت حتى بالمتوسطه. الابله موجوده داخل الصف، تدش لك البويه وتروح تقول لها ها تبين خلود ولا حمود؟ طبعا هي تكون واحد منهم، يا خلود يا حمود، لان يعني ابويا يغيرون اساميهم هم فتختارين. فالبنت لما تشوف مثلا انه والله الثانيه حمود ما اعطاها وي، فقامت واختارت خلود اللي هو دخل قدام الابله طبعا. فمساله شنو اللي قاعده هي مصدومه. يعني تخيل، حطي نفسك انت بهالموقع، يعني انك انت مدرسه قاعد تعطين حصه، تطق عليك الباب بويه وتدش، ابى اكلمها ابى فلانه، وتقول لها قومي قومي، قاعده اقول قومي يلا الحين تختارين تبين فلان ولا تبين حمود ولا خلود؟ ولا خلود. واختارت خلود، اختارت اللي يعني كان يظهر القوه بشكل اكثر. واللي يصرف عليها، واللي طبعا في بنات تكلم بويه خايفه منها، خايفه منها راح اسوي يعني البويات ممكن تقعد لها قعده اكثر من الصبي، وين ما تروح وراها ما راح اهدش لمن ترضين. غزل البويات ترى يرافجون صبيان لدرجه ان البويه مثلا وهي طالعه من المدرسه ممكن ترقم حق صديقها الذكر، هي ما ترضى ترافج مثلي الجنسيه اللي هم الجنوس 30، لكن هي تفتخر انها رجل، فبالتالي اصدقائها منو؟ رجال. فتلقينها تطلع من المدرسه تطق الزقاره وربعها شباب جايين طبعا مستانسين، هذول بعد مراهقين، يعني مدرسه ثانويه بنات، فيروح يقول لها والله ابي فلانه، فتضحك هي وتروح تضبط البنت حق الذكر صج الرجال. طبعا هذه تستانس ان عندها ربع شباب كونها واحده من الربع، وهذا يزيدها نوع من الفخر. بالضبط نفس ما قلتي حضرتك. فقاعد اقول لك هي مو مساله بسيطه احنا نتجاهلها، لا، يا الوقت ان نتدخل ونقول مثل ما احنا عندنا كانت مشكله مسكرات، عندنا مشكله مخدرات، الحين عندنا مشكله بنات مسترجلات وشباب جنوس للاسف، فبالتالي لازم ناخذ موقف ونحاول نحد من هذه الظاهرة. أنا شاكرة لك كل الشكر يا المحامية مريم البحر على صراحتك وعلى الشفافية اللي تكلمنا فيها، ومنطلق هالشفافية هذه وهالصراحة هذه يا أهل الديرة حرصا على بنياتنا، طالعوا عيالكم بناتكم أقصد ويا طالعوا شوفوا بناتكم، شوفوا لبسهم، راقبوهم، طالعوا ايش يلبسون، شوفوا إذا لقيت بنتك شكلها قريب ناديها، فتح الحوار، لا تقولين مليت، لا تقولين عيست منها، حاولي ولا خاب من استشار، ويعني ما تقدرين سألي اختك، محيطينك اللي يعزون عليك خلي يساعدونك على بنيتك، ما فيها شيء، المهم ترد تكون انثى وبنت، لكن لا تقولي مليت. شو اسوي لها؟ تابعيها في المدرسه، سألي عنها، مثل ما قالت مريم تطلع عاديه، لكن في البيت في المدرسه بويه. انا الحين ساره خانقتني قالت لي خلاص ختمي، في ايميل راح يطلع لكم ايميل المحاميه مريم، هذا ايميل المحاميه مريم البحر. نعم قدامكم يا اهل الديره، اللي يحب يتواصل مع وهذا الفيسبوك تبع مريم فيصل البحر. في بعد شيء ثاني، وين تبعي؟ يعني ايش معنانه؟ وهذا الفيسبوك الاعلاميه فاطمه النهام. اشوفكم يا اهل الديره يا الطيبين، مشكوره ما قصرت على الحضور حبيبتي، باكر ان شاء الله نشوفكم بمناسبه مرور مناسبه عزيزه على قلوبنا، اللي هو تاسيس تلفزيون الشاهد، مر عليه 3 سنوات، باكر عندنا ضيوف غير، ومع السلامه، الله يحفظكم.